زوج. الله يسلمك. مالا ما شاء الله. صافي abonnée la page تاعها. ايه، وعندها محتوى مفيد. كنزه معروفة ومعروفة ومشهوره، عندها حكاية مع frites omelette، فريتات اومليتات. ان شاء الله برك اليوم ما ديرليش frites omelette في المرميطه. فريتات اومليتات هي الكلمة اللي شهرتني، حكاية حكيتها spontanée، ما كنتش على بالي كاع باللي راح تلحق لهذا الشيء. بصح الحمد لله ماشي حاجة عيب، ماشي حاجة شغل، الحمد لله مليحة. صافي تحبي ديري la comédie؟ voilà، ايه bien sûr. ديري لنا شوية اليوم مالك. ان شاء الله. ان شاء الله ندير لكم الدجاج تاعنا بالمكرون وبال champignons وبالزيتون. Ils sont très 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 attachés. ما شاء الله. هذه البنات. زوج كما يقولوا بوبيات مخلقات، الله يبارك، ما شاء الله. bon، المواهب تاعي عندي بزاف. عندي مثلا فلاحة في الدار، عندنا بستان ونحب نزرع الخضر، نقعد مع الطبيعة. انا وين تحطوني نسلكها، نحب بزاف نصبغ، نحب بزاف صبيغه. par contre البنات بزاف ما يحبوش normalement صبيغه، انا نحب صبيغه، نزرع، الطياب، كلش.